برج الفراتي pour animer des ateliers culinaires للصغيرات. Masmoudi, c'est un patrimoine partagé. La gastronomie est essentielle dans le développement du tourisme et la valorisation du patrimoine. On essaie toujours de valoriser ce patrimoine et surtout les صغيرات pour faire découvrir les traditions et pour enrichir ذكرى متاع الكبار هذا و pousser de garder ce patrimoine للصغيرات et pour les faire participer dans à découvrir la richesse de ce patrimoine. اليوم خرجنا من الكونتكست نتاعنا المتعودين به بالاحوانط وكذا، حابين نجيو نشاركوا معناتها ليفينمون هذه اللي نظمتها ريحه البلاد في البرج هذا المزيان برج الفراتي. حاجه جديده معناتها اكتشفناها احنا كشواجم الحشيشه، ان شاء الله ديما تتكرر الحوايج هذه في صفاقس معناتها باش نزيدوا كما نقولوها ندخلوا اكثر الثقافه نتاع الماكله التقليديه نتاعنا الصفاقسيه وفي العادات نتاع العباد وكذا، وتشوف ونعرفوا بالمنتوج نتاعنا ونعرفوا ببلادنا ونعرفوا بالابراج نتاعنا وبالاماكن هذه الممتازه في بلادنا.